السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة تفاعل، تفاعل هي قناة جديدة كتفاعل مع الأحداث اللي كتجرى داخل وخارج أرض الوطن. الحدث البارز والحدث الأهم، الحدث المهم حاليا، حديث الساعة، الشعب الشقيق، الجيران. يا جيراننا قولوا لجيرانكم ايه الفرحة عندنا، الغبينة ليكم. علاش غنقول الغبينة ليكم وماشي للشعب الجزائري؟ الغبينه لدوك الكابرانات. علاش؟ لان الشعب ديالهم فاق وعاق، جاو المغرب ترحب بهم احسن ترحاب، جلسوا في les hôtels الواعرين، كلاو احسن ماكله، الضيافة والكرامه، هادشي ما نهضروش فيه. مشاو تيقولوا لهم في بلادهم راه المغرب هرب علينا، المروك هربوا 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 بزاف، بناو لدرجة ان شي وحدين تيقولوا لك المغرب واش حنا في دبي، واش حنا في دبي. Alors لا، ما في المغرب، لان المغرب خدام على راسو، مهتم بالقضايا ديالو الداخلية وناسيكم كاع واش كاينين نتوما ككابرانات. لا اخاطب الشعب ولا اخاطب الاحرار ديال المليون شهيد، لان الجزائر فيها رجال وفيها مقاومة وفيها مكافحين وفيها شرفاء بطبيعة الحال، هادشي ما نكروش، وفيها شعب زوين. غير للاسف كاين واحد الفئة كبيرة وعريضه من داك الشعب قدروا الكابرانات انهم يديروا لهم عملية ديال غسل الدماغ، غسلوا لهم دماغهم، بقاو تيعطوهم واحد الصورة سوداء وكحله وخايبه وفيها الحقد وفيها الغل على المغرب. ولكن ملي جاو كجمهور يشوفوا المغرب لقاو انه مغرب اخر، وهنا فين بدا المشكل. ما عندهمش مشكل انهم تقساو، والله ما كاين مشكل ديال انهم تقساو، او ما راه عندهم الروح الرياضية، راه الكره هذه. بالرغم من ان شي وحدين تيقولوا لك حكا شريتو الماتش، شراو كذا، حكا هاد الهضرة كلها غير منطقية. الصحيح هو ان الناس تفاجات وغادي يمشيو. دابا شنو وقع؟ الكابرانات ملي غيرجعوا، الشعب غادي يرجع للبلاد، غادي يبدا يقول لهم واش تي شتو المروك كيخدموا بلادهم، كيداروها، عندهم الترامواي، عندهم ال TGV، عندهم هادي les hôtels واعرين، الماكلة موجودة، الماكلة موجودة يا خويا، عندهم الحليب موجود، التمر موجود، كل شيء، الضيافة، الكرم الى اخره، خاوه خاوه استقبلونا بها من قلبهم. وحنا عندنا الحمري، حنا عندنا التراب، حنا عندنا. Alors هاد المسائل هادي غادا تخليهم في واحد الصراع داخلي خطير، وهذا الشيء اللي كيحاول دابا الاعلام. الا شفتوا القنوات ديالهم كلهم تيحاولوا يعطيو واحد الصورة خايبة على هاد البلاد وعلى الوطن ديالنا، ولكن للاسف ما يقدروش. علاش؟ لان الاخرين جاو شافوا دوك السفراء اللي هما جمهور، جاو شافوا، داو معاهم ما يقولوا وداو معاهم ما يعاودوا. الله يخليكم اهتموا بريوسكم واهتموا ببلادكم واهتموا بالشعب ديالكم، لانه الشعب زوين ويستحق حتى هو يعيش عيشه زوينة ويعيش حياة كريمة. عندنا مشاكلنا الداخلية، عندنا، غتقول لي لا، غنقول لك لا، عندنا مشاكلنا، عندنا صراعاتنا، عندنا، ولكن كنحبوا بلادنا وتنخدموا في بلادنا في نفس الوقت، وصراعاتنا تنفكوها بيناتنا، ودائما كنحبوا ملكنا ومورا ملكنا، دائما عاش الملك. هذه راه حاجة تنامنوا بها كمغاربه، وهذه هي الحاجة الوحيدة اللي ما عندكمش نتوما للاسف. هذه المسالة ما عندكمش، خالقه لكم واحد العقدة، خالقه لكم واحد الحقد، خالقه لكم شي حوايج. كيفاش هاد المروك كيحبوا ملكهم، كيفاش باكين يخدموا في بلادهم، عندهم مشاكل، لدرجة انه والله العظيم بالامس تنشوف الاخبار ديالكم في واحد الجزيرة، في واحد القناة ديالكم، الوقت اللي الناس كيبارطاجيو الدول كتهضر على المغرب، نتوما جابدين فيديوهات قدام ديالنا ديال واحد الزلزال تتبارطاجيو فيها، تزلزلتو من الداخل وما حسيتوش. Alors سيروا خدموا على بلادكم وخدموا بلادكم وخدموا شعبكم، ونساو عليكم المغرب، نساو عليكم المغرب. حنا والله العظيم ما كنا بغينا نوصلوا معاكم لهاد المسالة ديال هاد les réactions بهاد الطريقة ونديروا فيديوهات ونبارطاجيو ونهضروا، ولكن نتوما مستفزين وكتستفزوا وكتبغيو الشعوب الاخرى يعرفوا الحقيقة ديالكم. ولكن اول واحد عرف الحقيقة ديالكم كجنرالات وكابرانات هو الشعب ديالكم. دابا سيروا فكوا المشاكل ديالكم مع الشعب ديالكم، وخليونا حنا نتمتعوا بالاجواء ونرحبوا بالناس اللي باقيين عندنا، مرحبا بهم، يدوزوا اوقات زوينة، والعالم كله كيهضر زوين على المغرب، ما يهمناش واحد ولا جوج الا قالوا شي هضره اللي ما هياش. راه داك الشيء، شوف ما يمكنش تدرك الشمس بالغربال، راه مستحيل. ومن سابع المستحيلات. Alors باش ما نطولش عليكم في الفيديو، الى ان القاكم، السلام عليكم. خليت لكم الله هو اللي قد بكم.